من اروع الوصفات ولا التحليات اللي درتهم، لذة، فخامة، رقي، اقتصاد، واكيد البنة عالمية. غير ديروا حفظ للوصفة باش ترجعوا لها وقت ما حبيتوا. تبعوا معايا. بكاس حليب راح نديروا 8 تاع les verrines. عندي كاس حليب، مغرف تاع ال flan بذوق الكراميل، مغرف تاع نشا، ومغرف تاع السكر اللي تقدروا تستغناو عليها. خلطوا كل شيء بارد في بارد، حطوهم فوق النار حتى يعقدوا. بعد ما يطيبوا نضيفوا لهم علبة تاع ياغورت باي ذوق تحبوه، وحبذا لو ديروها بذوق الكراميل. هكا نحطوها في صحن، نديروا لها ال papier plastique غذائي ونخليوها تبرد. بعد ما تبرد نحطوها هنايا في الكاس، نضيفوا لها نص كاس تاع poudre chantilly ولا زوج مغارف كبار معمرين، ونضربوا كل شيء بال batteur حتى يتضاعف الحجم. راح تتحصلوا على واحد الكريمة البنه عالمية. جبت هنايا كمية من البسكوي، ضفت له شوية تاع الزبدة حوالي مغرف كبيرة، ذوبتها حتى نتحصلوا على خليط رملي. نديروهم في هاد les verrines بهاد الطريقة، يمدوا لكم كمية كبيرة. ومن بعد نجيبوا هذيك الكريمة ونحطوها في ال verrine، هكا راح تتحصلوا على 8 تاع الكؤوس. جبت هنايا هاد البنه كاملة راهي هنا في هاد pâte fruits تاع فرويور. اليوم درت لكم ذوق التوت، الحبات تاع التوت ذوقوهم كي تعودوا تاكلوا كيما راه بزاف بزاف بنينه. حطوها كطبقه من الفوق وزينوا بواش حبيتوا، قدموها بالصحة والراحة.